ربي غير يوفقك انت للتوبه. دابا انا تنفهم. So دابا ولا اللي كيشري شي عمامه، كيدير شي قب وكيلقى شي ميكرو، كيصاوب شي la chaîne، اول حاجه كيدير الياس المالكي. ما عندكم التقلوه من غير الياس المالكي، ولا اي واحد باغي يفوت 10K ولا باغي يفوت 10K في شي فيديو ولا في شي قلوه، خاصو يدير الياس المالكي. شو هاد دابا هاد اللحيه تا هو شو اش كيقول لهم؟ وتا خويا مني لحيه الماء وتوضا والجامع، اش عرفك اخويا بالياس المالكي؟ تا غير لحيه كتمشي اخويا جنب الحيط، كتمشي للجامع وكتجي كتقرا قران، اش قربك اخويا ليا؟ اش بيني وبينك؟ نسمعوا اش كيقول. نسول هاد الشاب هذا، انت ان شاء الله فيك خير وانت مسلم، واحد النهار غتقول غنوقف هادشي وغنحبس هادشي هذا وباش نعيش. لا حبست هادشي باش نعيش الشيخ يا شيخ، لا حبست هادشي باش نعيش في نظرك، باش نعيش لا حبست هادشي نمشي نشفر، نمشي نكريسي. جريتي من موراك امم، جريت من ورايا امم. انا المسيح الدجال. ترى اللي بغى يتفرج يتفرج، اللي ما بغاش يتفرج راه ما كيتفرجش. مالني انا هنايا داير لي دعايه خارج داير بوق وتفرجوا فيا، راه اليوم غندير live مع 10 الليل وعباد الله، الله يرحم الوالدين تاجيو وتفرجوا فيا. راه الناس راه عارفه اش كدير، ماشي انت غتجي تلومني انا ولا تبدا تقول لي تابعينك طوفان ديال الناس. سير اخويا من داك الحسد، ولا باغي تطلع la chaîne ديالك سير طلعها بشي موعظه زوينه، سير طلعها بشي بني شي جامع، سير طلعها بشي حاجه زوينه. اما الياس مالكي انا غير خايب، اش دخلك معايا اخويا في شبوقات اصاحبي؟ وليتو كتاجروا في الدين اصاحبي. واش فلوس ال AdSense وفلوس فيسبوك تلفاتكم؟ سير تصلي يا صاحبي، سير تصلي يا صاحبي، سير الدنيا راه والو، سير تصلي حتى جاي غدا تقابل معايا حتى هنا في هاد. استغفر الله العظيم. من عمل سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة، بمعنى أنك ستحمل وزرك وأوزار الذين ضلوا بسببك. فالمشكلة ماشي فيك أنت ما قال والو، دقيقة باقي ما قال تبتي، ولكن هذوك الناس طوروا. راه الواحد راه ماشي. سمعنا الشيخ، كل راع مسؤول عن رعيته، كل راع مسؤول عن رعيته. وانا كنقولها وكنعاودها، انا راه بحال اللي كاع ما ود كازا ياك، وانا يا مول الطاكسي في كازا، طاكسي حمر، ما بقيتيش غادي تشوفني، غادي تركب معايا غنحطك صافي كازا كبيره. انا غا كندوي، اما باش ن intéresser وباش نقول لشي واحد لا دير وما تحفظش الباك ولا، انا خويا راه غير داوي. حتى راه واقيلا عاودوا لك عليا شي حاجه غلط، ولا كنتي باغي تطلع la chaîne جي يا صاحبي، نحنا جيب لك هنا ونطلعوا لك la chaîne. اما باش تجي attaquer وهادشي راه حشومه، راه بلحيتك اصاحبي راك راجل كبير، راه بلحيتك اصاحبي راك راجل كبير زعما اصاحبي. كلشي ولا باغي اصاحبي يتشهر اصاحبي، واللي ولاو باغيين يديروا هادشي اكثر من اللي ولاو كيتفرجوا اصاحبي. اللحيه تا هو باغي يتشهر. شو شي واحد راه ماشي باغي يدير بحالو، تيبغي يحسن منه، تيبغي يدير كثر منه. اذا انت لا خسرتي الهضره، واحد غادي يخسر الهضره اكثر منك، وغيبقى هذاك الشيء غادي وكيتطور وتيتطور وتيتطور. النهار اللي غتقول اجي نتوب، نعم اصلا يا ربي نتوب. انا اش كندير؟ كنطير ريوس. نتوب، انا كنطير ريوس، انا كنطير ريوس نتوب، انا كندي ديال بنادم نتوب. وفقك انت للتوبه، حيت علاش؟ حيت راه قد تنزع البركه وقد تنزع. باش عرفتيها؟ اش عندك في la sauce؟ باش عرفتيها انت؟ ان الله غفور رحيم والحمد لله. الله اذا احب شخص كيحبب العباد ديالو في داك الشخص. واش عندكم شي مشكل نتوما في هادي؟ التوبه بسبب ماذا؟ بسبب هذه الاقوام الذين كيتفتف ضلوا بسببك غير في الكلمه. على دابا انت لما تتقول لواحد الكلام المعيور اللي كنقولوا حنايا، سب الدين، سب الرب، سب الرجل بالام ديالو، سير ولد الفاعله او التاركه، هادو راه دايرين عليا برنامج. هادو راه دايرين عليا برنامج، هادو راه دايرين عليا جلالبد. يا هذا انايا درت هادشي كله بلاتي. سير ولد الفاعله او التاركه، هاد الهضره اللي كتقال في الشارع للاسف. ترى دايرين عليا خشب. بحال هذه راه ماشي قذف محصنات. خصك تشوف هذا شنو الحكم ديالو في الشرع. مشكل. ها؟ راه وبهتان والذين يرمون المؤمنين والمؤمنات بغير كيتفتف حافظ هذاك راه داير شي ليزيات بحال ابو حمزة. ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. تخيل انك تحتمل البهتان والاثم المبين. مخلصاهم شوف تيفي بحال هادو الدراري، والله الا بحال هادو كتخلصهم شوف تيفي وكتقول لهم سيروا دويو عليه، كيصاحبوني راه زعما لا قالوا هادشي راه تا شوف وابو تنبت وابو تنبت وابو تنبت. حنت عارف راسي انا اش كندير، عارف راسي اش كندير. كون كنت عارف راسي كندير شي حاجة غلطه راه غادي نحبس هادشي. انا ما كندير شي حاجة غلطه. راه الشيخ فيزاز يا صاحبي كانوا لقاو الفيديو كيمور هو واحد وحده في الطوموبيل يا صاحبي. انت جاي كتقول لي انا عمركم لقيتوني كنمور مع شي وحده في الطوموبيل، ولا عمركم لقيتوني انا اخويا راه ما كنقيس حتى واحد. انا راه اكثر انسان في الانسانية. صبك عمرك خرجتي حتى هي طول ديال الزيت. سير مني كانت فلوس راه درنا كفف ودرنا جمعية فكرة ودرنا نتوما ما كتقولوش هاد الشاب باش دار، هاد الشاب كيخسر الهضرة صافي، هاد خسر الهضرة زعما اللي شاديني منه. يدكم في الزبي، يدكم في الزبي. حيت كيكرهوني الدراري. انا علاش شفت الدراري كعيد دابا ووصلت لهاد المرحلة؟ حيت كيكرهوني هاد الناس وما عرفتش علاش هكا هما كيعاملوني هكا، ما فهمتش علاش كيعاملوني هكا. زعما كون كنت خايب بحال هشام من الاولي، ولا كنت كندير شي quantité خايب. هاد الناس هادو دابا باغي يطلع la chaîne ديالو كيجي كيبدا يعايرفك ويبدا يقصفك وكيسحب كرو راه هو لحية ما غنعايروش. وسير الله ينعل طبون امك بلحيتك. يلا تتسحب راه كرك لحية غتسلت. سير ينعل طبون امك، يلا دي على ودنك. تجي ديرني concept وتكتب رسالة مؤثرة الى الياس مالكي، هذاك راه تسهير. سير ينعل طبون امك بلحيتك كتسكتر بالماء ديال اللوضو باش تجي ديرني concept انا وتقول راه لا واقيلا ما قلتش يعايرني يحشم من اللحية. سير تحوى السما البوك. كيتابعني في ال live 5 لابس عليا سلهام، دير عليا موعظة 8 دقائق هو داوي 6000 الفيديو شافوه مليون بهتان واثم فيديو واحد. انت تفسد في المسلمين، رد البال. كنفسد في المسلمين. التمالي المسيح الدجال. تاش من المسلمين اخويا كنفسد فيهم؟ كنفسدكم الدراري انايا، كنفسد فيكم انايا، ياك انا مونسكم كنفسد فيكم. لا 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 قالوا كنفسد فيهم، راه كنفسد فيكم انا. واش الدراري كاين شي مغربي غتقول لي سير تلاح في بين غيتلاح؟ راه المغربي كيتفرج كيتلاها كيشوفها من واحد ال concept اخر، ماشي حتى متشدد. وبحالكم اللي كيتفرقعوا، حتى بحالكم اللي كيمشيو يتفرقعوا في افغانستان وفي داك القلاوي. اصل معدن امكم الكلب. عيقوا اصاحبي، ولا اللي باغي يطلع شي la chaîne ولا كيجي يكتب الياس مالكي اصاحبي، عيقوا اصاحبي. تقدر تحرم التوبة، لذلك بادر. هو ولا باغي يحرم لي التوبة ديالي، هو باغي ولا باغي يحلل ويحرم. قال لك راه التوبة وانا خويا لا غدا ولا بعدو تابع ليا الله، الله ما يتوبش عليا وحقا تا علاش يتوب؟ ماليش كندير؟ كيفاش تنزع التوبة؟ انت وليتي باغي تنزع التوبة وتلبس سلهام وليتي باغي وكان راه داير شي ليزيات بلاتي، تا والله تدير شي ليزيات تا. قبل ان تغادر واستغفر الله تبارك وتعالى وتوب الى الله. استغفر الله، الحمد لله، استغفر الله العلي العظيم تبارك وتعالى، وارجع للبيان وارجع للتوضيح واستغفر الله عز وجل في كل مقطع، لعل الله عز وجل، لعل الله يصلح ما افسدت. ما افسدت والو اخويا، ما افسدت حتى حاجة اخويا، حتى حاجة ما افسدتها. سير شوف حكومة اش افسدت، سير شوف بن كيران اش افسد وشحال خلات صندوق المقاصه خلاه خاوي. سير شوف بن كيران شحال داير الزيت، سير شوف المازوت شحال داير، سير شوف وسير شوف وسير شوف. تبان لك انا بنت لك انايا لحية العتروس.